السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايب؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا جمعة مباركة على الجميع. حبايب اليوم راح اسوي وياكم نوعين مقبلات. هنا عندي اول نوع الزلاطة الحامضة او زلاطة اللهانة الحامضة او سلطة اللهانة اللي تسموه. هنا عندي نوعين لهانة، اللهانة البنفسجية واللهانة البيضة. وهنا عندي جزراية واحدة مبشورة، وهنا عندي السماق والملح وزيت الزيتون، وهنا عندي هذا عصير الليمون الجاهز، واذا عندكم ليمون فريش بعد احسن. راح اسويها وياكم. طيب هسه اضيف المواد اللي هي عندنا. هاي اللهانة، طبعا اللهانة ثارمتها بهالشكل هذا، مقاطع طولية هيجي. وهنا هاي اللهانة البيضة، طبعا غاسلتهن ومجففتهن. وهنا عندي هذا الجزر المبروش، وهنا عندي السماق والملح وعصير الليمون يعني، وزيت الزيتون. راح اخلطها وياكم. حبايب مثل ما قلت لكم، اللي يحب يستغنى عن اللهانة البنفسجية، يعني اذا ما متوفرة عادي بس اللهانة البيضة والجزر ماكو مشكلة. حبايبي راح اسوي وياكم النوع الثاني واللي هو اللبنة. وهنا عندي مقادير اللبنة. هنا عندي لبن رائب، وهنا عندي زيت الزيتون، وهنا عندي اللهانة البنفسجية، وهنا عندي زعتر. طبعا اللبنة يحبذ تكون بلبن ناشف، بس اني ما عندي هسه لبن ناشف، راح اسويها بلبن عادي. راح اجيب الخلاط، طبعا بالخلاط اضيف اللبن واللهانة وزيت الزيتون، وهنا راح اضيف الزعتر. هسه بعد ما ضفنا الزعتر هاي راح اخليه بالخلاط تقريبا 3 دقائق، نخلطن المواد مع بعضهن. طبعا هذا شكلهم النهائي بعد ما كملتهم. هنا عندي هاي اللبنة بدون اي اضافة مي او حامض او ملح. اللبنة تكون حلوة، فقط خليت لها على الوجه زعتر وزيت الزيتون. والزلاطة الحامضة هم كذلك، فقط خليت لها شوية زيت الزيتون على الوجه وسماق. عوافي على قلوبكم مقدما، وجمعة مباركة مرة الثانية عليكم. واذا عجبكم الفيديو لا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون زر الاشعارات وتخلون لايكات. مع السلامة.